كل شخص فينا داخله طاقة أنثوية وطاقة ذكرية، مش كل شخص بس، كل شيء حوالينا ليه طاقة ذكرية وليه طاقة أنثوية. كل واحد فينا عنده الطاقتين، وفي دايما اعتقاد خاطئ إن الطاقة الذكرية بتكون موجودة عند الذكور والطاقة الأنثوية عند الإناث. أنت كراجل جواك طاقة ذكرية وجواك طاقة أنثوية باختلاف النسب، وانتي كست جواكي طاقة ذكرية وطاقة أنثوية برضه باختلاف النسب. طب ازاي؟ وايه الفرق بينهم؟ الطاقة الذكرية هي طاقة خلق اللي بتخليك مركز على الأهداف، ماشي في خط جد ومستقيم، طاقة سعي وجري وإنجاز. والطاقة الأنثوية بقى هي طاقة الإبداع اللي بتستخدمها للوصول لهدفك، طاقة مرنة، طاقة هدوء، تركيز، استمتاع واستقبال. وانتوا لازم تسمحوا للطاقتين بالتدفق وخلق توازن ما بينهم، لان غلب الطاقة على التانية سواء الذكورية او الانثوية مش في صالحك او في صالحك. يعني لو الطاقة الذكورية هي اللي غالبة للراجل أو للست، هتكون حياتك عملية وجد بزيادة، وهتبقى في حالة سعي مستمر وهتفتقد للسعادة. ولو العكس والطاقة الأنثوية هي اللي مسيطرة أكتر وهي اللي غالبة، هتفتقد للحزم والقدرة على اتخاذ قرارات مهمة في حياتك، وهتميل للسكون. علشان كده التوازن ما بين الطاقتين مهم. طبعا مفيش حد بيبقى في النص بالظبط، ولكن التوازن بيخلق تناغم. يعني ممكن تلاقي بعض الستات فيهم طاقة ذكورية أكتر من بعض الرجال، وفي رجالة الطاقة الأنثوية عندهم أكتر من بعض النساء. وده مش معناه اللي في بالكم خالص، مش هي الصورة النمطية بتاعت الست اللي حلقة شعرها جرسون ومخشنة صوتها ولبسها فورمال، ولا الراجل اللي لابس تيشيرت بينك وبيندق لبانة. لا خالص، زيادة الطاقة الأنثوية ملوش دعوة بده خالص. كل من الطاقتين الأنثوية والذكرية ليها صفات بتميزها، ممكن تشوفها صفات مختلفة عكس بعض لكن في نفس الوقت بيكملوا بعض. زي المنطق في الطاقة الذكرية قصاده الحدس أو الإحساس الغريزي العفوي في الطاقة الأنثوية، المعرفة في الطاقة الذكورية، والمشاعر في الطاقة الأنثوية، الحركة في الطاقة الذكرية قصادها الراحة والسكون في الطاقة الأنثوية، القدرة في الطاقة الذكرية والإلهام في الطاقة الأنثوية، وهكذا. نقدر نعبر عن ده ببساطة بمصطلحين اليان واليانج، ودي مصطلحات صينية. اليان واليانج مختلفين عن بعض ولكن بيكملوا بعض. زي ما انتوا شايفين الدايرة دي هي الكل، هي انت، وكل شيء مقسوم ما بين اليان واليانج. واليان فيها جزء من اليانج واليانج فيها جزء من اليان. اوضح لكم ببساطة اكتر، لو مسكنا مثال لبني ادم طيب وخير وكويس جدا، لازم يكون في حتة شر صغننة يمكن تطلع وقت غضب وقت انفعال. وكذلك البني ادم الشرير قوي او الوحش قوي هتلاقي فيه حتة كويسة بتطلع وقت الحاجة. مفيش انسان كويس 100%، مفيش انسان وحش 100%. لازم الوحش ده فيه حتة حلوة والحلو فيه حتة وحشة. هنا بقى لو بنتكلم على الطاقة الأنثوية كيان والطاقة الذكرية كيانج، هتلاقي داخل كل بني آدم منا اليان واليانج، ولكن بنسب مختلفة. كل شيء في الدنيا لازم يكون فيه اليان واليانج. كل حاجة في الدنيا فيها الطاقة الأنثوية والطاقة الذكرية. كل حاجة حتى البلاد. البلاد يعني لو بنتكلم مثلا عن ألمانيا، هتلاقي الطاقة الذكورية هي اللي غالبة، قوة والصرامة والسيطرة، فنقدر نقول إن ألمانيا يانج. نيجي مثلا لبالي، لا ين، لأن فيها الطاقة الأنثوية هي المسيطرة، الجمال، الراحة، السكون، الاتساق مع الطبيعة. نيجي مثلا اسكندرية يان، سوهاج يانج، الأقصر يان، أسيوط يانج. ببساطة تاني الطاقة الذكورية بتاعت أهداف واضحة ومحددة، أما الطاقة الأنثوية هي التجربة ذات نفسها وانت في طريقك لتحقيق أهدافك، هي المشاعر اللي بتحس بيها. ولو عايز تكون شخص متوازن وحياتك أفضل، لازم توازن ما بين الطاقتين دول في حياتك. لكن لما يكون في طاقة منهم محددة مسيطرة على حياتك سواء ذكرية أو أنثوية، مش بتعرف تخلق التوازن ده. مثال بسيط، لو انت سايق على الطريق الصحراوي وقابلك حد واقف بعربيته في نص الليل، عربيته عطلانه وبيشاور لك، لو الطاقه الذكوريه هي المسيطره وبالزياده، سواء انت راجل او ست بقى، هتدفعك ان انت تمشي وتسيبه، وهتبقى شايف ان من النصيحه انك لازم تمشي. لكن ده معناه كده ان انت ممكن ما تساعدش حد هو في امس الحاجه لمساعدتك، وتركك ليه بالوضع ده ممكن يأذيه. اما بقى لو الطاقه الانثويه هي اللي طاغيه، سواء برضو انت راجل او ست، هتقف او هتقفي وتنزلوا تساعدوه. لكن ممكن تكون النتيجه ان يكون ده كمين وفي الاخر تتعبى في شويه. فببساطه كده سيطره احدى الطاقتين مش في صالحك ابدا، والاصح هو الموازنه بين الطاقتين دول والاستفاده من كل طاقه منهم في حياتك، وكمان معرفه امتى تغلب احدى الطاقتين على الثانيه لمصلحتك في موقف ما. للاسف الطاقه الذكوريه كانت مسيطره لعصور كتيره في مقابل تخوف من الطاقه الانثويه. بالنسبه للرجاله في الاغلب دايما في محاوله لكبت الطاقه الانثويه ومعاملتها على انها موطن ضعف في الشخصيه، وده مش حقيقي نهائي. ورفضك للطاقه الانثويه مش في صالحك،
وبرضه بالنسبة للستات اللي بتغلب الطاقة الذكورية عشان تكون عملية أكتر، برضه ده مش في صالحك نهائي. اللي مش عارف يخلق توازن ما بين الطاقتين دول فايته كتير. علشان كده استنوا الحلقة الجاية من السلسلة دي اللي هنتكلم فيها عن ازاي نستخدم الطاقة الأنثوية لصالحنا ونستفيد منها عشان نخلق توازن مهم في حياتنا يفيدنا. كانت معكم في بي أنور السيناريستية. يومكم سعيد.